متابعي صفحة Football Tunisien، عسلامة ومرحبا بكم. اليوم نرجعوا comme d'habitude بين des interviews جدد. عندنا اليوم invité très spécial. L'invité نتاعنا، c'est un défenseur central âgé de 19 ans، تولد 1996، عمل formation نتاعو الكل في l'Espérance Sportive de Tunis، ويعني خرج مشى يلعب في l'Europe، une expérience en Belgique توا حتى لتوا يعني ناجحة الحمد لله. L'invité نتاعنا اليوم مروان صحراوي. عسلامة، مرحبا بك مروان. عسلامة. ميرسي مروان، يعني قبلت l'invitation نتاعنا Football Tunisien، يعطيك الصحة. ايه، مش مشكلة، عجبني. بارك الله فيك. Donc مروان تو تلعب في Royal Football Club Seraing في deuxième division en Belgique. كان تحكينا يعني على ال championnat في ال deuxième division في بلجيك كيفاش، وال situation نتاع ال club نتاعك، تعرفنا بيه شوي. ال situation تاعنا تو معناها on est 9e، un point du 8e، و championnat معناها Belgique، c'est un assez bon championnat وباهي باش واحد يربح de l'expérience وكل. L'objectif، c'est d'être dans le top 8، خاطر ال réforme نتاع السنة تقول اللي les 8 premiers يقعدوا en D2 en professionnel و les 8 derniers يطيحوا en D3 en amateur. Donc وال club يعني نتفكروا ان احنا انت مشيت صححت في FC Seraing un prêt. ال club هذايا يعني نحن عرفنا يعني اللي انت bien sûr في mois de octobre اختاروك le meilleur joueur في l'équipe نتاعك en tant que défenseur central، ونعرفوا اللي هذايا حاجة يعني ماهيش à la portée de tout le monde. صعيب ديما باش défenseur يكون meilleur joueur. يعني كيفاش l'adaptation هذايا نجحت بطريقة يعني سريعة باش نجحت انت باش تكون يعني parmi les meilleurs joueurs في ال club نتاعك؟ الواحد يقول déjà قبل كل شيء الحمد لله، اما ساعة هي en fait الفرصة نتاعي استنيتها برشا. Je suis arrivé en août، واللي كانوا يلعبوا قدامي زوز كبار معناها عملوا soi-disant expérience، و l'entraîneur الاخر كان يحب soi-disant l'expérience. Donc قعدت نستنى، قعد يبعثني des fois نلعب مع la réserve في des matchs. Donc انا j'ai pris mon mal en patience. Les matchs اللي يبعثهم نقول في قرارة نفسي، قلت اللي هذا باش يفيدني انا اكثر من حاجة اخرى، خاطر comme ça نقعد compétitif. Voilà، نهار اللي جات فرصتي الحمد لله كبشت فيها، استغليتها وما خليتهاش تتعدى. Voilà، avec les هيك la rage واحد les supporters عجبتهم، voilà، هيك معناها. واليوم يعني نقولوا يعني après les premiers 6 mois في FC Seraing، اليوم نشوفوا يعني مروان صحراوي directement رجع لتونس يعني pour prendre هكا les vacances ما بين الاصحاب يعني la famille الاحباب. يعني هكاك حسيت يعني un besoin direct باش ترجع لتونس après ces premiers 6 mois؟ اي، pour se ressourcer un peu، pour se reposer، pour revenir plus fort زاد avec de meilleures ambitions. إن شاء الله، إن شاء الله ربي يوفق. ان شاء الله. ال championnat deuxième division Belgique، مروان، كيفاش يعني تنجم تحكم عليها la vie نتاعك par rapport يعني اللي كنت تعايشوا في تونس واللي شفته توا يعني في deuxième division par rapport au niveau général؟ Par rapport au niveau général, c'est un niveau pas mal, pas très très élevé, mais c'est un bon niveau pour s'aguerrir et pour gagner en expérience. و voilà، واحد مشى غادي باش يربح en expérience. Pour l'instant، ça se passe bien، on va dire، الحمد لله. Après، le niveau général، c'est vrai qu'il y a quelques bonnes équipes، quelques bons matchs. Après، il y a des mauvaises équipes aussi، comme dans tous les championnats. Mais comme j'ai dit، c'est un niveau pas mal pour gagner en expérience. C'est tout bénef. C'est tout bénef، quoi. Et par rapport, par exemple, si tu peux nous juger le championnat de deuxième division belge par rapport au championnat tunisien professionnel, comment tu vas juger les deux؟ Sincèrement, hein. De là à faire une comparaison، je sais pas, mais moi, je dirais que le championnat، il n'est pas vraiment encore professionnel. De l'état des terrains, déjà, on le voit, l'état des terrains. C'est malheureux, il n'y a pas d'autre mot, mais c'est lamentable. Il n'y a pas d'autre mot, c'est malheureux. Mais voilà, parce qu'on sait que nous, on a beaucoup de bons joueurs, on a beaucoup de talent, mais après, quand tu n'as pas le terrain, tu n'as pas les infrastructures, tu n'as pas tout، quoi, ça ne suit pas. Et par rapport, donc on sait bien que مالأول, vous étiez en Tunisie, toute votre formation à l'Espérance. Après, vous faites le déplacement en Belgique, deuxième division. Je pense que vous êtes en train de vivre tout seul en Belgique. Ouais, tout seul, bien sûr. Ouais, الحمد لله, parce que depuis petit, معناها, ma mère, elle nous a éduqués, elle nous a appris à se débrouiller tout seul. Donc ça va, et je sais cuisiner, je sais me débrouiller tout seul, ça va quoi. Ça va. Très bien. Donc pas de difficulté à vivre en Belgique après avoir vécu en Tunisie toutes ces années-là. Pour l'instant ça va. Pour l'instant ça va. مروان، نرحبوا بك مرة أخرى في ال page نتاعنا Football Tunisien. مروان، كان نحكيو توا على ال départ نتاعك من l'Espérance، ال départ هذا اللي خلى برشا كلام وخلى برشا كتيبة في الجرايد وفي les pages Facebook وفي الانترنت وكل شيء. كيفاش من الأول الساعة كان تحكي لنا كيفاش تلاقيت les réactions على ال départ نتاعك؟ فما عباد t'ont jugé بالخير، فما عباد قالوا يخمم في روحه وعلاش ديما ولاد l'Espérance يخرجوا ما يخموش في l'Espérance وكل شيء. كان تحكي لنا اكثر على الحكايه هذيا، انت اكثر واحد يعرف. انا يعني هذه مش مشكلة، يعني خاطر نعرفوا الكوارجي لو باش يلزم يتقبل السب ويتقبل كل شيء، خاطر كان ما عندكش un fort caractère ما تنجمش تلعب كورة، خاطر نهار كان تحب si t'as vraiment de grands objectifs، نهار اخر كان باش تلقى روحك قدام 60,000 جمهور تعمل غلطة ولا تلعب ضدهم ولا حاجة يسبوك تعاود تخرج من ال terrain، يعني واحد لازم يتقبل السب. وانا معناها déjà قبل كل شيء كما قلت انت بقى، علاش يقول العباد يقولوا برشا جوارات يخرجوا؟ علاش تقولوا برشا جوارات يخرجوا؟ كي برشا جوارات يخرجوا لازم تشوفوا وين المشكل، خاطر كان جات un joueur ولا deux ممكن نقولوا اي صحيح العباد عندهم الحق، اما لهنا نحكيو على برشا صغار، c'est malheureux. خاطر ما نحكيش عليا انا، ما نحكي مثلا عباد اخرين، فما برشا عباد كورجيه بالكدا بالكدا، اما علاش يحطموهم؟ تحطموا برشا تحطموا. مروان، تشوف روحك توا عندك بلاصه في l'Espérance؟ كان جيت معناها مازلت في l'Espérance؟ انا مش واحد باش ما يتكبرش ولا حاجه، انا نعرف كان جيت مازلت في l'Espérance راني خدمت وعطيت كل شيء باش نلعب، اما personnellement نعرف اللي راهي كان جيت قاعد في l'Espérance راني مازلت espoir، هذايا نعرف ومتاكد منها زاد. علاش مريم؟ خاطر déjà la preuve صحابي الكل اللي صحوا قبلي اللي en même temps on était en période de négociation، الكلهم presque les mêmes promesses اللي سمعتهم انا سمعوهم هما، وانت المستقبل وباش نعملوا عليك واحد ونشوفوهم فيهم الكلهم تو espoirs، واخر نهار في الميركاتو قالوا لهم هيا برا نلقاو جمعيه prêt او تو يحبوا يسلفوهم في ديسمبر. مروان، نشوف في برشا تاثر عليك الحكايه دي، وانت حكيت من بكري على la rage وكل شيء، تحسك معناها joueur يلعب بقلبه بلغتنا بلغه الكوره، فهمتني؟ تشوفش في معناها الحاجه هذيا مستك برشا معناها mis à part ال carrière اللي تعمل فيه توا باهي كل شيء، ما تشوفش معناها تشوفش روحك كنت تنجم تزيد وتعطي بالكدا l'Espérance الجمعيه اللي ربيتك واللي عطاتك معناها، فهمتني؟ ايه كنت نجم نعطي، اما انا نعرف اللي كي نقدر عبد ونعطيه كل شيء يلزم يعطيني قدر en retour، اما malheureusement القدر هذايا ما لقيتوش. مروان، juste باش ما نطولوش برشا في ال sujet هذايا، نعرف ممكن نقلق شويه. لا مش مشكل. في كلمتين، شكون تحمل المسؤوليه نتاع الخروج نتاعك من Espérance؟ ايوا نحب نحمل المسؤوليه الحق، اما c'est des facteurs. انا au début j'étais prêt باش نقعد وكل، après c'est des facteurs كيما قلت قبيله كي حكيت ال cas تاع la licence، كيفاش ال licence مش حاضره فيها، c'est plusieurs facteurs. D'accord. مروان، كان مروان صحراوي نشوفوه في ميتس ومن بعد يمشي لارسنال ومن بعد يمشي لتشيلسي، est-ce que نهار بعد كي يكمل carrière و في l'Espérance ولا كان تجي الفرصه؟ Bon مازال بكري على كلامك، اما message لجمهور l'Espérance. ان شاء الله ساعة الواحد il a des objectifs derrière la tête، ساعة ان شاء الله grande carrière، واحد يعمل الله، واحد ما ينجمش لا يقول اي لا يقول لا، خاطر ما تعرفش عليه كيفاش غدوه. Voilà. مروان، بصراحة يعني l'Espérance تتفرج فيها توا في بلجيكا؟ الحقيقة لا مش برشا، اما كي تبدا تروح كاس كيما ضد. l'Étoile تفرجت مثلا. ميسالش مروان، تعطينا l'avis نتاعك في الماتش هذاك، ميسالش en deux mots، ميسالش. صحيح l'arbitrage. ايه، l'arbitre صحيح، l'arbitre، اما l'arbitre راهو c'est partie du jeu، داخل في اللعب. ما تنجمش تقول l'arbitre، انا تقول terrain خايب ولا حاجه. لا، هذا معناه يلزمك نهار اللي تجي في الماتش تبدا الماتش، العباد، خاطر العباد شنو باش يخزروا بعد الماتش؟ باش يخزروا score، معناها toutes les excuses هذوك باش يبعثوهم. L'Étoile قوية برشا مروان السنين. Franchement اي، مش كان السنة زاد تحسنوا شوي، خاطر voilà يخدموا، قاعدين يخدموا، voilà le travail paye. انت كما كنت تتبع مش برشا، شنو رايك في ال baisse de forme تاع ال Club Africain، champion تاع عام ناوي؟ ما نعرفش، مشكلة peut-être خاطر ما نعرفش، ما peut-être خاطر نلوجوا على الاسم، les joueurs يلوجوا على الاسم قبل حاجة أخرى، alors que maintenant ما عادش الاسم، لازم تشوف le joueur prêt pour t'aider، c'est pas الاسم. لا، كي تجيب des joueurs، ما نحبش نسمي ولا نقول على أي واحد، mais voilà فما des faits زاد، مثلا des joueurs، كيفاش واحد un joueur يوصل l'équipe nationale senior من بعد تعاود ترجع تلعب espoir، هذه حاجة ما تفهمش. عندك مشكلة كبيرة مع المسؤولين في تونس؟ لا، مش مشكله، ما بالرسمي، خاطر اذا وصل l'équipe nationale senior c'est que ce joueur-là il a un talent. كيفاش انت معناها عباد الكل، toute une fédération شافت اللي ce joueur-là il mérite باش يلعب en équipe nationale، يعاود يلعب espoir. ما قلتش انا علاش ما يقعدش يلعب titulaire، peut-être l'entraîneur يشوف il a pas la qualité pour jouer titulaire maintenant، mais quand même un minimum c'est sur le banc je pense ولا dans la liste. مروان، شكون تحبوا يهز championnat تاع تونس السنين؟ انا شكون تحب؟ احسن équipe اللي تستحق. شفنا مروان، توا نحبوا نخرجوا شوية من ال championnat نتاع تونس، mais باش نبقاو في تونس. شفنا مروان بالكدا بالكدا في l'équipe نتاع عبد الحي بن سلطان، شفناك تألقت على الاخر وجبت برشا العينين ليك، تبارك الله عليك مروان. Juste توا علاش مانيش نشوفوا فيك في l'équipe nationale؟ الله اعلم، peut-être c'est des choix، on va dire c'est des choix. انا ما يقلقنيش، انا je sais que pour l'instant mes objectifs معناها هما مع ال club نتاعي، و après tout équipe nationale olympique c'est une sélection. اما انا حقيقة تو خاطر j'ai vu on m'appelait pas، ما عادش نخزر، انا نخزر plus loin، كان فما une sélection A. Voilà، c'est ton rêve toujours. C'est un objectif, c'est une continuité. Après, voilà, on verra. Je suis toujours prêt. La sélection, ça reste la sélection. Une sélection, pareil, on verra, quoi. Ça dépend de la situation. Je suis passé au-dessus de ça. Après tout, voilà. سامحني مروان، كانت لك فرصة باش تزيد تخدم على روحك في الوقت اللي الاولاد كانوا يلعبوا في الكان. اي voilà، انا خير، خاطر كان جيت الكان مثلا déjà، ما نحبش نحكي على لا، ما يصيرش مروان، باش تجي باش تحكي لنا، باش تعطينا l'avis نتاعك في الكان هذايا اللي تونس متغشين عليها برشا، تعديت inaperçu في تونس، وبالرسمي شفنا معناها اسامي كبيرة برشا وشفنا مردود محير على الاخر. كان تعطينا مثال، انت قريب برشا من l'équipe nationale، كنت تعطينا الاسباب نتاع الحكاية هذيا وانت من بعيد غزرت معناها. نقول c'est la mentalité، خاطر مش مازلنا احنا الكل، que ce soit انا que ce soit صحابي الكل، مازلنا ما عملنا شيء في الكوره، مازلنا صغار الكل، مازلنا ما عملنا شيء، مازلنا ما شفنا شيء من الكوره، donc faut garder la tête sur les épaules. فما جوارات تكبروا على تونس؟ الله اعلم، باش نقولوا تكبروا وين الله اعلم، اما انا اللي نعرف faut garder la tête sur les épaules وتخدم، خاطر معناها فيهم احنا علاش قاعدين ماناش نوصلوا، comme le discours اللي يايا توري لا، علاش les Africains ما يوصلوش؟ خاطر احنا كي نوصلوا شوية نشوفوا شوية نور هكا هاو. Très bien، باش نجيك على ال point هذايا مريم، باش ناخذ رايك في les plans de carrière نتاع les joueurs توا في تونس. Juste انت توا جبت على ال mentalité والعقليه، معناها هذه كلمة معناها توا اللي تمداوله برشا في تونس. Juste معناها حاب تحكي لي est-ce que عندنا مشكلة vraiment تاع عقلية في تونس ولا مشكله، نتصور كان عندنا مشكلة نتاع des capacités techniques ولا حاجة نتاع جوارات، est-ce que المشكلة نتاع عقلية بالرسمي معناها؟ لا، غير les عقليه، خاطر les capacités on les a. كان un club vient d'ici te chercher pour te prendre. C'est que tu les as, les qualités. خاطر les clubs راهو يعرفوا مش جدد في ال domaine. Donc idée يوصل ياخذ joueur ويحط عليه فلوس, c'est des investisseurs avant tout هما les présidents des clubs. Donc idée يحط فلوس على ال joueur يعرف اللي باش يرجعها. Donc idée يحط فلوس على un joueur, c'est que ce joueur, il a les qualités باش يرجع له le double ou le triple. انت حكيت Peut-être même plus. انت حكيت تو على les présidents يعملوا des investissements وكل شيء. Juste معناها حبيت نسالك في ال point هذايا بالذات. Est-ce que tu penses que si le président نتاع l'Espérance نتاع l'ex club نتاعك il était au courant معناها les capacités نتاعك كل شيء, est-ce que يخليك تخرج ولا juste une petite mot ولا oui? Non. Est-ce que tu penses qu'il y a un problème de communication entre les directeurs techniques نتاع les jeunes ou le président du club? يعني يعرفنا كان يعرفني انا وكل ما نقابله يحكي معايا ويشكر فيا واحد. وين المشكلة يا سامي؟ المشكله, j'ai rien vu de tout ça. ما ريت شيء من خاطر نعرفوا اللي حمدي المدب عنده معناها غزره خاصه ل les jeunes du club. إيه عنده اما malheureusement توا ما نشوفوش قليل وين تشوف un jeune يطلع خير jeune غيلان. غيلان. غيلان mais c'est تحرق. غيلان باهي او voilà حرقوه et في ال domaine الكوره توا تحب ولا تكره jeune, c'est 16 17 18 ans. تو تفوت la vingtaine ما عادش jeune في الكوره تفوت la vingtaine. نشوفوا فيهم تو الاسامي الكبار الكل 22 23 وحكايات هكاك كلهم اسامي كبار العمر هذاك. Voilà. مروان juste توا انت بكري حكيت لنا على ال mentalité وعلى العقليه نتاع les joueurs africains, pour ne pas dire tunisiens فهمتني. Qu'est-ce que tu penses des joueurs اللي يخرجوا من تونس très jeunes باش يمشيو لل pays du Golfe من غير ما نسمي حتى اسمه اللي عرفت وين عرفت؟ Qu'est-ce que انت تعملها؟ انا personnellement نعرف روحي ما نعملهاش خاطر je sais, je connais mes objectifs et je connais mes plans de carrière. T'as un plan de carrière? Bien sûr. Tu l'as fixé avec qui? Je l'ai fixé, انا je l'ai fixé tout seul, je sais ce que je veux faire et avec mes agents, bien sûr. Je sais ce que je dois faire. واحد كي يعمل خطوه يعملها لقدام مش ما يغركش الفلوس 21 مليار؟ خلي عاد جبنا لسه. ليه على خاطر هذيك عايش نقولوا احنا ك journalistes انتم ك joueurs ال public كل شيء هذيك غصه في قلوب التوانسه الكل معناها. ايه صحيح خاطر هو c'était un talent, un talent, un pur talent. حتى تو il fait de bons trucs. Bien sûr. اما انا في مخي انا نعرف اللي كان لقيتهم فلوس غادي مادام يحبوا ياخذوه كان مشيت ل l'Europe عملت عام اقل برشا عام من بعد تاخذك équipe كبيره وتاخذ اكثر من غادي. مروان ال plan ال carrière اللي عملوا انت توا يقرب برشا ال plan carrière نتاع joueur تونسي توا نشوفوا فيه متالق بالكدا في les championnats tunisiens في ال championnat espagnol. عبد النور اللي هو يلعب في نفس ال poste نتاعك. عبد النور خرج من l'Étoile عام 2010 مشي لالمانيا بريمن بالضبط عاود رجع لتونس mais il a pas baissé les bras فهمتني خدم على روحه عاود مشى لتولوز من تولوز مشى لموناكو un très grand club توا في فرنسا deuxième مشى من فرنسا مشى لفالونس. Est-ce que tu penses vraiment باش تعمل carrière كيما هكا؟ Déjà نجموا نفهموا من ال choix نتاعك تو كي مشيت l'équipe entre parenthèses مش كبيره برشا فهمتني في l'Europe اللي انت تحب تمشي pas à pas. لا bien sûr, pas à pas. Il a des objectifs وعبد النور ça peut être un exemple خاطر بالرسمي كيما قلت انت il a pas baissé les bras, donc هذا ça peut être un exemple pour tous les joueurs, faut pas baisser les bras خاطر مش خاطر جات فرصه هذه ما معناها ما نجمتهاش ولا حاجه. Peut-être il était pas prêt وقت اللي كان في الفيردر بريمن مازال لازمو يغاني en expérience. Donc هو فهم رجع وقت اللي رجع l'Étoile رجع اقوى وعمل وكمل avec la sélection زاد il a fait de bons matchs, de bonnes prestations. مشى لتولوز وتولوز غادي يبدا كل شيء. Oui, c'est un exemple sûrement. Marouane, juste, je veux savoir ton avis par rapport aux joueurs اللي يرجعوا من des championnats européens لتونس. Est-ce que c'est un échec ولا c'est une relance, à ton avis? Ça dépend de la situation, mais la plupart, c'est un échec. Si tu reviens pour te relancer, pour repartir dans l'année ou 2 années maximum, là c'est un retour aux sources pour mieux repartir. Mais كان ترجع معناها باش تقعد لهنا واحد هذه اللي ça peut être pour moi peut-être un échec, peut-être des choix زاد après. مروان تشوفوا في فرجاني ساسي؟ هاي نحكي معاه ساعات كنت في الناس كنا مع بعض. باهي. انت مروان شنو هي رايك في الكلمات اللي تقول فرجاني ساسي باش يرجع l'Espérance؟ شنو هي رايك وكهو يعني ماكش فرجاني ساسي؟ ايه مانيش فرجاني ساسي اما. انا نقول ما ظهر لي خاطر il a une bonne mentalité déjà, on le voit في الصيف هذا l'Espérance, ils insistaient باش ياخذوه خاطر تبعت انا. انت قريب. Ils insistaient باش ياخذوه واحد معناها هكا قعد غادي, il a accepté de rester en Ligue 2. Donc tu penses pas باش يرجع في ال JMSC؟ ما ظهر لي. D'accord. معناها انت l'avis نتاعك على الجوارات اللي يرجعوا لتونس, généralement c'est un échec. شفنا الدوادي، شفنا دراجي، شفنا برشا جوارات مشاو l'Europe وعاودوا رجعوا. شفنا فيهم واحدين عاودوا خرجوا كيما عبد النور، وفيهم واحدين carrière نتاعهم pratiquement فات. انت معناها c'est pas ton plan carrière؟ لا لا، اذا تمشي من بقعه ماذا بك ما ترجعش، خاطر كان باش ترجع حتى الكلامات كثرة وطويلة ورجعها وخزر لك كيفاه. انت كي تمشي كيما قلت تعمل خطوه تعملها قدام. هما وقت معني تمشي l'Europe, accepte un challenge, va division 2 واحد، خاطر غادي c'est des vitrines, tous les agents regardent la division 2. انا par exemple انا الناس قالوا لي يقعد اما il fait des matchs en CFA pour s'aguerrir. Oui, الناس تو CFA 2, ce qui équivaut à, je pense, la cinquième division, je pense. C'est ça, cinquième division, CFA 2. Et انا قلت في مخي نمشي à Seraing en division 2 belge خير لي، au moins غادي نلعب en pro, je gagne une expérience et plus de temps de jeu, c'est mieux خير من نقعد dans CFA لهنا وما نعرفش كان باش نلعب ولا نمشي غادي je m'aguerris، نعمل اللي نعمل اللي نعمل وبعد نشوفوا. تعرفش عليه الكورة كيما تنجم في 6 شهور ترجع تمشي، ما تعرفش عليه، هذاك علاش. Est-ce que بالرسمي مروان فما مشكله؟ معناها bon، انت entre parenthèses ما خرجتش معروف برشا من تونس، mais est-ce que فما مشكله بالرسمي كي يكونوا جوارات في تونس يكونوا des idoles, vraiment des idoles، معناها كيما ما نعرفش certaines périodes مساكني، دراجي، بالرسمي معناها عباد معروفين بالكدا في تونس يخرجوا يبداو des pratiquement des inconnus في البلاد اللي يمشيو لهم، فهمتني؟ Est-ce que هذيك من les facteurs اللي خلاو الجوارات نتاع تونس ما ينجحوش برشا؟ Il faut du mental, il faut un fort caractère, justement, كيما قلت il faut pas être une star, mais il faut travailler. كيما العباد الكل يقولوا كريستيانو, c'est le travail. الخدمة شوف وين. Il n'est pas trop doué. Voilà, الناس الكل c'est du travail. C'est le travail. إيه علاش انت معناها هو وصل عنده تو كان انه يبطلها ويشريها تونس. يبطل الكرة ويشريها الدنيا الكل يشريها. اما هو il travaille quand même وكمان مازال يخدم اكثر من العباد الكل. علاش معناها انت مازلت ما عملت شيء كي تخرج تكبر واحد؟ بالعكس تخرج تلقى فرصتك، معناها كي فرصتك باش تخرج بالعكس وقتها تولي تخدم اكثر، double اكثر من الاخرين واحد. T'as raison مروان. Juste انا باش نعطي l'avis في التخمام نتاعك، vraiment تخمام نظيف، ان شاء الله تكمل هكايا وان شاء الله خاطر اشتغل الكوارجي تخمام و mental. Juste احنا مازلنا نحكيو في ال mental وفي التخمام، و notamment الحاجه من اهم الحاجات اللي طلبهم joueur professionnel تو باش ينجح في l'Europe, c'est l'hygiène de vie. كيفاش مروان يعدي نهار في بلجيكا؟ لا، ça dépend. فما les entraînements مثلا صباح وعشيه، كي تبدا صباح وعشيه midi ناكلوا في مع ال club. طيب وحدك؟ جات امي خلات لي زاد عبات لي الفريغو وكان نسخن وكا وناكل. مروان، شنو تعمل pour ال loisir نتاعك à part الكوره bien sûr؟ PlayStation؟ نخرج ولا نقعد في الدار ولا فيسبوك. نتبع الاخبار زاد، les pages comme la page Football Tunisien. Merci beaucoup. Voilà, bon, خروج معناها مش خروج en boîte ولا حاجه. Voilà, c'est sûr. Donc مروان، باش نرجعوا شويه يعني على بعد ال départ نتاعك من l'Espérance، نعرفوا اللي انت يعني صححت توا انت تعرف في FC Seraing في deuxième division في بلجيكا، اما انت يعني مصحح contrat 2 ans مع FC Metz, deuxième division en France. يعني كنت نجم تحكينا يعني على les négociations، كيفاش يعني اتصلوا بيك، تبعوك ما تبعوكش FC Metz قبل، يعني كيفاش صارت العمليه الكل، surtout انت وقتها bien sûr كنت sous contrat مع l'Espérance, en pleine négociation كان نجم نقول. Les contacts en fait صاروا à partir de fin octobre, novembre, يظهر لي هكاكا. حاجه هكاك، عطاو les contacts وكل. حكينا كي شفت انا la situation مع l'Espérance se dégradait ومعناها ما احترمونيش جمله، donc voilà، بداو les contacts وكل، حكينا، ça a mis du temps. Entre temps زاد قابلت Rennes، زاد حكيت معاهم. Les deux, ils m'avaient proposé un bon projet sportif. كل انا le projet sportif تاع Metz m'intéressait mieux. مروان، حكيت لنا يعني تو انه جاتك deux propositions من FC Metz ومن Rennes. نحن نعرفوا يعني فما une petite différence, bien sûr, entre les deux. Rennes تاع في Ligue 1 و Metz وقتها كانت à cette époque في يعني en difficulté, on peut dire, في ال classement. يعني شنو الحاجه اللي خلاتك tu prends la décision باش تفضل Rennes، باش تفضل ال FC Metz، سامحني، على Rennes اللي نجموا نقولوا ال situation نتاعها خير في فرنسا؟ صحيح، اما كما قلت انا c'est des projets sportifs, donc Ligue 1 ولا Ligue 2، واحد ما يلزموش يتغر la situation de l'équipe، واحد لازم يشوف sa situation قبل كل شيء. Par exemple Rennes قالوا لي c'était intéressant, c'était un bon challenge، اما Metz خاطر Metz m'ont dans les deux cas كنت باش نلعب. Metz قالوا لي tu viens, tu fais la préparation pro، كان l'entraîneur معناها يقرر باش يخليك معانا هكا تقعد، sinon نسلفوك sur l'équipe. Donc dans les deux cas كنت باش نلعب pro. Rennes قالوا لي معناها ما عندهمش des défenseurs centraux، leurs défenseurs centraux كبروا و déjà هما شارين notre jeune défenseur central. قالوا لي معناها يكونوا une charnière d'avenir، خاطر يعرفوني هما déjà من Coupe du Monde. قالوا لي يحب يكونوا يعملوا une charnière centrale d'avenir، اما نجي من الاول نبدا مع ال CFA، مع ال réserve، مع ال CFA نلعب، ومن بعد انا معناها نفرض روحي باش نلعب. Donc مروان، نكملوا مع ال parcours نتاعك. لو كنا نحكيو على Metz و les offres اللي جاوك قبل ما تخرج، بعد ما خرجت من l'Espérance plutôt. تو عملت 6 mois في FC Seraing في D2 en Belgique. فيسع فيسع يعني l'adaptation تبارك عليك، يعني عملت نجاح، يعني كما نجم نقولوا في اكتوبر meilleur joueur في l'équipe نتاعك في بلجيكا. هذا يعني حط برشا عيون عليك، ويعني سمعنا récemment يعني ناس تحكي على beaucoup de propositions des clubs، يعني نجم نقولوا من standing باهي ils s'intéressent مروان الصحراوي. كان تنجم تعطينا يعني انت تقول لنا الحقيقه يعني في les offres هذايا، اش فما، اش ما فماش بعد 6 mois هذوما في FC Seraing؟ الحمد لله، بعد كما قلت انت 6 bons mois هذا، انا ما نحبش نحكي برشا عن، اما انا je suis satisfait de mes matchs، الحمد لله. ونعرفوا اللي معناها de partout les agents يتبعوا الكل، voilà. Donc فما des clubs تبعوا، ils ont تبعوا les prestations، voilà quoi. خلينا نكونوا précis، نحن سمعنا يعني بالاسامي، يعني نقولوا حتى في Premier League des clubs يعني كيما Stoke City، يعني وسمعنا حتى ساوثامبتون اللي فيها يعني راضي شعايدي un défenseur، يعني وفي فرنسا Rennes، Saint-Étienne، وسمعنا زاد FC Metz ممكن يخموا باش يرجعوك توا. يعني ال réussite هذايا الكل كيما قلت انت يعني due à une يعني première partie de saison ناجحه. يعني انت كي تشوف يعني تسمع الاخبار هذيا مروان، شنو يعني déjà الاحساس نتاعك انت par rapport للاخبار هذيا؟ وشنو انت تنجم تكون يعني الحاجه اللي تفرح بها اكثر؟ يعني Premier League، ترجع لفرنسا، ترجع لميتز كان يحبوا عليك، كان يقولوا لك يعني بعد ما ترجع من les vacances تو؟ حاجه تفرح، خاطر الحمد لله ça veut dire que le travail paye et que واحد قاعد يعمل du bon travail. ان شاء الله الواحد يكمل sur cette lancée وحتى même ما خير ان شاء الله. بعد voilà، après كيما قلت انا faut الواحد ما يلزموش يخزر الاسم تو، لازم يخزر الساعه l'objectif، les objectifs، ال projet sportif قبل كل شيء. بعد on verra، شوي شوي on verra كان فما حاجه. قول لنا انت تو مروان يعني Chaque joueur, son rêve, c'est la Premier League. Voilà. Voilà, كي واحد avec du recul لازم يشوف le projet sportif, il prend du recul par rapport à tout ça. لازم يشوف si les c'est pas faut pas choisir هكاك, faut voir si je suis prêt ou pas encore pour la Premier League. فما beaucoup de facteurs. Voilà، انت هزيتني مروان للسؤال اللي بعده. يعني اليوم كان مروان il est devant يعني plusieurs propositions من divers championnats في l'Europe. يعني شنو مروان Première Ligue, Liga, Calcio pour les défenseurs هكا solide؟ شنو يعني ال championnat في l'Europe اللي تحس فيها روحك يعني تنجم plus tard يعني تنجح، ولا لا يعني زادا Ligue 1 في فرنسا؟ شنو البلاصه اللي ممكن تشوف روحك فيها plus tard؟ Je sais pas, l'ultime objectif, c'est la Première Ligue. أنا خاطر pour moi, c'est le meilleur championnat. بعد quand je dis Première Ligue، واحد معناها il intègre la Première Ligue، ومن بعد ماذا بيه زاد بعد يمشي لوج حتى ال top 5 نتاع la Première Ligue ولا حتى ال première équipe تاع la Première Ligue. هذا كل ما يجيش بالساهل، مش بالكلام، واحد لازم يخدم وغابة الخدمة، وتو نشوف إن شاء الله ربي يسهل. وتو يعني كيف باش تعطينا يعني الاخبار الصحيح، يعني فيما يخص باش نكملوا معاك لو باش تعطينا الصحيح، يعني les propositions اللي سمعناهم توا، يعني خلينا نكونوا صريحين، يعني سمعنا يعني des sources صحاح، يعني كيما des chaînes de télévision sportives معروفين حكاو على مروان الصحراوي، يعني des sites en Angleterre. يعني مروان عنده توا des propositions ولا نجم نقولوا juste توا يعني جس نبض يتبعوا كهو؟ Oui، فما peut-être فما des propositions، فما تطبيع، فما كل شيء. من بعد voilà، واحد لازم ديما يقعد يخدم كيما خاطر ما تعرفش عليه، كيما نجم غدوه نكمل la saison في سوان، كيما نجم نرجع الماس، كيما نجم نخرج على اول ميركاتو، كيما نجم نخرج في الاخر. يعني ça dépend des propositions. Voilà، انا مشيت à la base، j'ai été prêté pour un an في سوران، وكان في مخي باش نمشي تو باش نرجع comme quoi باش نكمل عامي سوران، وكان فما حاجه مرحبا ان شاء الله. نحن نعرفوا يعني اللي انت مصحح un contrat de 2 ans avec Metz déjà، انت يعني تو في ال saison الاولى من ال contrat هذايا، اما prêté سوران. يعني ton club، يعني ton club يعني اللي سلفك السوران هو ميتس. Est-ce que يعني t'ont approché pour une prolongation؟ يعني خاطر توا باش تولي يعني صحراوي demandé، est-ce que يعني هما باش نتصوروا باش يجريو باش ils vont préserver leurs droits, non؟ Peut-être، تو نشوفوا. ما نعرفش، كان ماذا بيا نخلي معناها الاكثريه les agents يتلاقاو هيك باش انا نتلاقى بال terrain، وخاطر نعرف الكوره معناها un tout petit truc في مخك يدخلك بعضك تبعد عن ال niveau نتاعك. قاعد ماذا بيا تلاقي كان بال terrain، هكا ساعات ناخذ صحيح quelques informations من عندهم، انا ما ناخذش toutes les informations زاد باش نقعد نركز. Les informations اللي ناخذهم، ناخذ quelques informations pour me booster باش نخدم اكثر ونعمل اكثر، voilà. Donc مروان، باش نكملوا في ساعه des petites questions معاك. تو انت يعني ça y est قلت لنا ال championnat préféré نتاعك هي championnat d'Angleterre. كان تعطينا يعني في ال poste نتاعك ton meilleur joueur اللي يعني tu le prends comme idole et comme exemple. ما عنديش vraiment meilleur joueur. كيما عملت une fois une interview avec FIFA في Coupe du Monde، وقلت لهم je m'inspire de plusieurs joueurs، que ce soit توا يلعبوا توا ولا لعبوا قبل. J'essaye de m'inspirer un maximum باش ناخذ منهم من كل joueur. و un club où tu rêves de jouer un jour؟ De là à dire je rêve, je sais pas, moi, beaucoup de clubs font rêver. انا قلت l'Angleterre، كنت صغير نحب برشا مانشستر يونايتد، اما تو ما عرفتش، c'est un bon هو وضعيتهم مش باهية، تتخمم في الحكاية. ايه، مش الحكاية، شوف زاد des objectifs، ماذا بيا يوصل top، كيما قلت top 5، peut-être même la meilleure équipe en Angleterre. نشوف ان شاء الله ربي يسهل، ان شاء الله مازلنا بعاد على هذا احنا بالطبيعة. ان شاء الله. ان شاء الله ربي يسهل. مروان، ça fait vraiment plaisir اللي يعني جينا اليوم وقعدنا معاك، يعني عطيتنا interview باهيه exclusive في Football Tunisien، يعطيك الصحه. يعني كان تكمل لنا ب un message tout d'abord للناس اللي تبع فيك ول les fans نتاع Football Tunisien، ويعني باش نكملوا يعني un message نتاع fin d'année و début d'année 2007 ان شاء الله. ان شاء الله je leur souhaite une bonne année, beaucoup de santé, beaucoup de bonheur, de la joie et de la réussite. ودلوقتي نقول لكم merci à vous et puis نقول merci aux supporters de suivre et tout. ان شاء الله واحد continue sur cette lancée، وان شاء الله اللي جاي خير ان شاء الله. ميرسي مروان، يعطيك الصحة، ça fait vraiment plaisir. عايشك، يعطيك الصحة.